يما هاكي شوفي واش شريت. 799,000. ايه 799,000 يما، هذا راه la marque، هذا راه غالي. La marque ولا ماشي la marque، 799,000 صح نشوف فيها. لا لا يما، هذا راه حاجة مليحه، غالي بصح والله غير حاجة مليحه. رخيص، انا كان عطيت لي غير 200,000 نجيب لك سروال وين يبان هذا ماشي غير la marque، تلبس الناس كاع تكحل عليه. La marque تاعك باينه، انت تروحي تشريه من الشيفون ولا الناس كاع تضحك عليا. من اليوم انا اللي نشري، ما تزيدش تخرجي وحدك يا ويلي. 799,000. يا ولد نوض، راني طيبت لك الاندومي كيما تحبها. هيا هيا نوض نوض ناكلو كيف كيف. نوض، هاني جاي هاني جاي. نوض انت حسبي معايا، راني نوجد رمضان. اكتبي، درت 200 حبه بوراك درتهم في congélateur، 50 كيلو تاع الحمص، 40 كيلو تاع الزيتون خضر، 10 كيلو تاع الزيتون كحل اللي مسود كيما وجهك، 4 كيلو تاع الشربه تاع الفريك، 20 كيلو تاع الطوماطيش تاع الباطا، 10 كيلو تاع la sauce tomate تاع البيتزا، 100 قرعه تاع الشربات، و60 قرعه تاع الكازوز. راك خارج يا وليدي؟ ايه هما راني خارج. شوف وليدي، امشي في الطريق اللي فيها الغاشي، ما تمشيش في طريق فارغة. اللي يعطيك حبه حلوة ما تحكمهاش، اللي يقول لك ركب معايا في الطوموبيل ما تركبش في الطوموبيل، دير كيتمان، ما تسمع حتى واحد، ما تلاقاش مع اصحابك راهم يدوك لطريق الاوجه. افهمني مليح، ما تهدرش مع واحد ما تعرفوش، امشي وراسك حطو في الارض ما ترفدوش، راني نوصي فيك ونعاود. نسيتي حاجة ما قلتيهاليش. واش نسيت؟ نسيتي قلتي لي ندير الخمار ونتحجب. راك خارج يا وليدي؟ ايه هما راني خارج. شوف وليدي، امشي في الطريق اللي فيها الغاشي، ما تمشيش في طريق فارغة. اللي يعطيك حبه حلوة ما تحكمهاش، اللي يقول لك ركب معايا في الطوموبيل ما تركبش في الطوموبيل، دير كيتمان، ما تسمع حتى واحد، ما تلاقاش مع اصحابك راهم يدوك لطريق الاوجه. افهمني مليح، ما تهدرش مع واحد ما تعرفوش، امشي وراسك حطو في الارض ما ترفدوش، راني نوصي فيك ونعاود. نسيتي حاجة ما قلتيهاليش. واش نسيت؟ نسيتي قلتي لي ندير الخمار ونتحجب. نعلبوها خرجه كاع. واش بك ثاني؟ اليوم ثاني جا خطيب قدام زملائك ولا؟ ما جا خطيبي ما والو، اليوم الله اكبر بابيام عليا، نمشي في الطريق عقبت عليا واحد المعوقه، واحد الفايحه ريحه الصنان فيها مع راجلها، زعما شافتني شداتو وزيرت عليه، عطيتها طريحه مرمتها. علاه انا تشوف فيا خطافة الرجال، سرقت الرجال، بخصوصها الرجال، علاه انا تشوف فيا بايرة ما همش يخطبوا فيا. لا لا سيدي، 5 وخموس على بنتي العذراء، بصح نقول لك انت والله غير خطر على المجتمع، تريحي في الدار ما تزيديش تخرجي. لا لا ماما راكي غلطة، انا نخرج ولا يغلط معايا يدي طريحة، غير يبعدوا مني راه عندي الكارطة الحمراء.